أول عنصر معانا هو الوظائف الغير زراعية أو ال NFP، هو عدد الوظائف الجديدة اللي تم إضافتها في الاقتصاد الأمريكي خلال الشهر باستثناء القطاع الزراعي. وهنا يجي السؤال، احنا ليه مستبعدين الزراعة؟ ببساطة لأن القطاع الزراعي بيتأثر بشكل كبير بالمواسم، زي مثلا حصاد المحاصيل، وده بيخلي الأرقام فيه متقلبة بشكل كبير ومش معبرة عن الاتجاه العام للاقتصاد. والإعلان عن الرقم ده بيكون في أول جمعة من الشهر الساعة 4:30 مساء بتوقيت مصر. لو الرقم جه أعلى من المتوقع فده معناه إن سوق العمل قوي والاقتصاد شغال بكفاءة، وده في النهاية هيدعم الدولار. ولو الرقم بقى أقل من المتوقع فده إشارة سلبية ممكن تخلي الدولار يكون أضعف. وتاني عنصر معانا هو معدل البطالة، وده بيقيس نسبة الأشخاص القادرين وعايزين يشتغلوا لكن مش لاقيين شغل. يعني مثلا لو عندك قوة عاملة من 100 مليون شخص وفي 5 مليون منهم عاطلين، هنا يبقى معدل البطالة 5%. والرقم ده مش بيتغير بسرعة زي ال NFP. يعني ال NFP دايما هتلاقي فيه تغيرات كتير، لكن معدل البطالة هتلاقي التغيرات فيه مش كتير، لكنه مهم جدا لأنه ببساطة بيأكد أو بيناقض الصورة اللي بنشوفها في عدد الوظائف لو البطالة بتنخفض. ده دليل على ان الاقتصاد بيخلق فرص عمل كافية، ولو البطالة بتزيد فده يبقى في تباطؤ في التوظيف او مشاكل في الاقتصاد بشكل عام. وهنا بقى في نقطة مهمة قوي،